السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعينا الكرام في كل مكان. معكم أحمد العربي من قناتكم المفضلة ريو سبورت. قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل اشتراك وتفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. الزمالك الفيفا امبارح ضرب الزمالك ضربة قاضية. الفيفا قرر إيقاف نادي الزمالك 3 فترات، تغيير ال3 فترات القديمة عشان مستحقات باتشيكو والجهاز المعاون بتاعه. ربنا يكون في عون مجلس الإدارة، ربنا يكون في عون الجماهير. ضربة موجعة بصراحة. يعني الزمالك قلت مرارا وتكرارا، لا جديد يذكر ولا قديم يعاد. مجلس الإدارة لازم يقف على أسس. مجلس الإدارة لازم يعيد حساباته. انت النهاردة إيقاف قيد، انت النهاردة مش عارف تجدد للعيبة، طب انت النهاردة قطاع ناشئين يعتبر مفيش. طب هتعمل ايه؟ يعني الفترة الجاية انت هتعمل ايه؟ انت النهاردة عندك باتشيكو $1,000,000 بالمساعدين بتوعه يتجاوز $1,000,000 اللي انت طردته اشد طردة، واللي النتائج تدهورت مع بسيرو اللي انت هتمشيه بسبب سوء النتائج. هو مين بيدير نادي الزمالك؟ ما احنا عايزين نفهم، احنا كعالميين، احنا كيوتيوبر عايزين نفهم. احنا كجمهور نادي الزمالك، احنا كجمهور بنشجع كورة، ما هو لازم نفهم الدنيا دي رايحة فين وجاية من فين. مين بيدير نادي الزمالك؟ هل ممدوح عباس؟ هل حسين لبيب؟ هل احمد حسام ميدو؟ طب مين اللي بيدير النادي؟ انت النهارده هتفسخ عقد بسيرو في شرط جزائي وهتمشيه، وبتفاضل بين 5 مدربين، ده من ضمنهم يعني الكارثه كمان ان من ضمنهم احمد حسام ميدو، عبد الحميد بسيوني، كابتن حلمي طولان، وايمن الرمادي. انت بتفاضل بين دول. طب هل المدرب اللي انت هتجيبه ده هتشيله الشيله؟ ما احنا عايزين نفهم برضه. الزمالك راح فين؟ انتوا كنتوا بتقولوا مرتضى منصور هو اللي عمل وهو اللي خرج. ادي مرتضى منصور، ادي مجلس حسين لبيب عمل اضعاف مرتضى منصور. ده بالعكس، ايام مرتضى منصور كان في فريق كوره، كان ايقاف الكيد بيتفك على طول، وكان في فريق وكان بياخد بطولات. معلش انت النهارده والله مش عارف. انا كجمهور نادي الاهلي، كواحد من جمهور نادي الاهلي، انا زعلان عن نادي الزمالك والله بجد. مش طالع ان انا اتكلم على ايقاف قيد او طالع بتتكلم من ان انا فرحان، لا بالعكس انا زعلان. نادي الزمالك نادي كبير، وجماهيره للاسف بدات، مش هقول كلها، جزء من جمهور نادي الزمالك بدات تصدق اعلام نادي الزمالك. ودي هنا الكارثه، تصدير المظلوميه وتصدير ان النادي الاهلي نادي الدوله وتصدير بيصدر لكم حاجه. انت النهارده لازم تشتغل على نفسك، مالكش دعوه بالاخر. انا النهارده احط هدف قدامي، مجلس الاداره انا احط هدفي ايه؟ انا عايز بطولات، عايز ابني فريق. ما انت مش هتبني فريق في موسم. انت كده انت كده ممكن السنه الجايه دي، الموسم اللي جاي، لا تلعب كونفدراليه ولا هتلعب دوري ابطال. هتلعب فين؟ ما احط هدف، ابني فريق. مش مشكله السنه الجايه اطلع 0 بطولات، بس ابني فريق للسنين الجايه. انا اكتر واحد متضايق ان انا المنافس بتاعي بقى بيراميدز. والله اكتر واحد انا متضايق، انا المنافس بتاعي الاول الزمالك. زي ما بيتقال في الاعلام، احنا جمهور جاحد، احنا جمهور عندنا ثقافه ان التعادل هزيمه.
انت النهارده الاعلام كله بقى زملكاوي، الاعلام بقى يعني اعلام ممنهج، الاعلام بيطلع متمل ليه، متمل عليه، انت تقول كذا وتقول كذا وتقول كذا. انا النهارده المفروض اطلع واقول الحقيقه، اطلع وصارح جمهوري بالحقيقه. مش عيب ان انا فشلت في المكان ده اسيبه لغيري. نادي الزمالك يا جدعان نادي كبير، النادي مش لعبه في ايد ده وده وده وده. لا، انت النهارده عندك 6 فترات ايقاف قيد، هتعمل فيهم ايه؟ القرض اللي انت سحبته فين؟ شيكاتك يا ميدو اللي حلف بحياة عيالي معايا شيكات على بياض، شيكات مفتوحه، فين شيكاتك يا ميدو؟ فين هي؟ ده مين بيدير نادي الزمالك؟ الناس ممكن تزعل مني والناس ممكن تنتقدني، انا معناها انا كجمهور نادي الاهلي ادي كنتوا بتتعلموا وبتشوفوا كجمهور نادي الزمالك، الجمهور اللي بيفهم كوره صح يقول لك النادي الاهلي نادي مؤسسي شغال على سيستم. ادي مدرب زي مارسيل كولر راح، الاعلام كله الاعلام كله طالع بيقول من امبارح مارسيل كولر والوكيل بتاعه ديني لامبرتيني اشتكى في الفيفا، اشتكى النادي الاهلي عشان مستحقاته. فعلا ما خدش مستحقاته اللي هي باقيه له، انما لاخر يوم خد مرتبه لاخر يوم. هم دلوقتي بيتفاوضوا في الشرط الجزائي، الشرط الجزائي سنه، الشرط الجزائي هو عايز انت فسخت قبل السنه ما تخلص بشهرين، يبقى انا عايز كده الراتب كله. النادي الاهلي بقى بيتفاوض معاه، هيوصل لحلول، هتتنازل، هتاخد نصهم، طب هتاخد ربعهم، طب هندفع لك كل شهر بشهره. مش هيوصل. وكيل اعمال مارسيل كولر قال لنا مش هنشتكي، مش هنشتكي، احنا خرجنا باسلوب محترم، عاملين لنا حفله تكريم، مش احنا اللي نشتكي النادي الاهلي، واحنا عارفين فلوسنا مضمونه، احنا دلوقتي في مرحله تفاوض. اتعلم. حق مارسيل كولر ياخد فلوسه، حقه. النادي الاهلي هيتفاوض معاه، هيتفاوض معاه. انت النهارده بتتكلم في 3 مليون دولار، مش بتتكلم في جنيه ولا في 2، انت بتتكلم في 3 مليون دولار، والنادي الاهلي هيوصل. مش هتوصل الحكايه اللي مش هتوصل ان مارسيل كولر يشتكي النادي الاهلي، دي مش هتوصل. انت النهارده الفيفا بيسحق الزمالك امبارح، انت النهارده لسه ما فوقتش وانا بديك، انت خبطتك خبطه وما فوقتش بتاخد الثانيه. لا، انت النهارده بتفكر تمشي بسيره، ما هو مش لعبه رايح جاي رايح جاي. بدل مدرب اجنبي انا اجيب مدرب مصري يقود المرحله، يقود الدنيا دي لحد ما افكر، لحد ما افك قيدي. انت النهارده بتفوض لعيبه بره، طب ما انت عندك ايقاف قيد. انت القرض اللي خده حسين لبيب، معلش انتوا كجمهور نادي الزمالك المفروض تطلعوا تقولوا الكلام ده. وده فين؟ وده فين؟ الزمالك مخلي سمعه مصر سيئه بره في الفيفا، اكتر نادي. انت عندك المرحوم ابوك ما خدش مستحقاته لحد دلوقتي. والله العظيم اقسم بالله انا كواحد والله انا زعلان، انا زعلان على نادي كبير، نادي الزمالك نادي كبير. انا لما بينافسني الزمالك انا ببقى مرتاح، بغض النظر ان سكواد بيراميدز اقوى. طب ما بيراميدز اتهزم 3-2 من فاركو، وكان فاركو الافضل وكان الاحسن، ولولا التحكيم كان فاركو هيتسجل له هدفين. فاحنا بنتكلم في ايه؟ احنا يا جدعان فعلا بنتكلم في ايه؟ احنا بنتكلم طالعين ومحروقين على نادي كبير، ونادي، والمشكله مش في النادي، المشكله الاكبر في جمهور النادي اللي هو بتتصدر له من الاعلام. وقف القيد، لا طالعه الاعلاميه نيره، لا بتقول لك لا اصل الفيفا اتفق مع النادي الاهلي يوقف القيد. طب ده اعلام؟ ده اعلام؟ لما النادي الاهلي دايس كده قوي في افريقيا، دايس في الفيفا ودايس في الاتحاد الدولي، دايس في كل حته، كان ليه طلع من دوري الابطال؟ ما كان جاب حكم على الكيف وكان مشى الامور. يا جدعان بلاش للمره الثالثه، بلاش
الاعلام يصدر لجمهور نادي الزمالك اللي هو بيحبه. انا النهارده مظلوميه، الجمهور بيحب كلمه مظلوميه اصدره، انا النهارده الجمهور بيحب كذا اصدرها له. انا اطلع واقول الحقيقه، اطلع واقول الحقيقه، ومش كل شويه امسك الكريستا واطلع. انا كنادي كمجلس اداره اشتغل على نفسي، ماليش دعوه بحد. انا اشتغل على نفسي، اقسم بالله انا من مكاني ده لو مسكت نادي الزمالك خلال 3 سنين واتحاسب، خلال 3 سنين هرجعه للعصر الذهبي. انت بص التاريخ من الاول، مفيش جيل في نادي الزمالك تفوق على جيل في النادي الاهلي، جيل كامل. انت كل 10 سنين بتاخد 2 دوري. بعد ما انت كنت مكتسح في افريقيا، بغض النظر كان الاهلي بياخد الدوري، كنت انت بتشترك في ابطال في البطوله الافريقيه، كان الاهلي بيشترك في البطوله الثانيه. مارسيل كولر طلع وقالها عشان بس الاعلام اللي بيهري على الفاضي. طلع وقال، وكيله طلع وصرح رسمي في تغريده على تويتر، قال لك لن ولم نشتكي النادي الاهلي للفيفا، واحنا اتحولنا من مدير فني لمشجع. دي كفايه، دي كفايه. نادي الزمالك المفروض ابص لنفسي، مجلس الاداره المفروض يقدم استقالته في اقرب فرصه. خلاص شكرا كده، سلم الرايه لغيرك. اخبارنا الرياضيه انتهت. اسف ان انا طولت عليكم، اسف ان انا لو كنت منفعل، انا منفعل على نادي الزمالك فعلا، اقسم بالله انه نادي كبير، مش هكرر كلام، وانا بحترمه وبحترم رموزه. انا بحترمه وبحترم رموزه. اخبارنا الرياضيه انتهت، بكره ان شاء الله في فيديو في اخبار جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.